السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دابا الآن on va passer la phase des relations entre les différentes tables qui sont créées. وبالتالي خاصنا نكريو ce qu'on appelle هنا في l'orienté objet. اوكي دونك هذا الموضوع عنده علاقة مع لو ام ال، وبالتالي دونك من كتصاوبوا الدياغرام دو كلاس كدوزو لامبليمونطاسيون. دوك لي غولاسيون اللي كيكونوا entre les différentes classes فعندهم كيتوقع عليهم واحد on les exprime par des relations par des soit des objets soit des collections. فمثلا عندنا un client, voilà un client قلنا كيدير un client يقدر يدير il peut passer plusieurs commandes. donc هنا de point de vue orienté objet, donc un client il doit contenir ok il doit contenir une collection ديال les commandes. Ouais. اوكي اللي غادي نسميها شناهي؟ نسميها commande. هاي حل commande avec S avec الgetter والsetter. هاي الget والset. اش كتعني هاد commande هنا؟ c'est tout simplement هادو toutes les commandes effectuées par ou passées par un client donné. هادو ce sont les commandes راه ماشي اللي كاينه عندنا كونتكست، ماشي هادي ça représente toutes les commandes، ولكن هادي ça représente les commandes d'un client donné. الشيء اللي نسميهم هنا اوكي هنا عندهم لو نون كيتسمى لي بروبريتي دو نافيغاسيون. مزيان غندوزو عند كوموند. قلنا une commande est passée par un et un seul client. فهمتي؟ إذا غنديرو un objet de type client. هاي public virtuel client ok client وغادي نسميه client نيت ماشي مشكل سي l'objet client. كاين عندو الجيتر والسيتر get set. Donc on a donc une commande est passée par un et un seul client. L'objet c'est un client, pas de problème. وهنا كنفضل اجوتي واحد لا نوتاسيون اجوتيها اللي هي ديال لا كلي اترونجير، هي الفورين كي. هاي فورين كي اوكي نرجعو كما قلنا فورين كي اوكي ايكال فاهمين. هاد الفورين كي الشباب علاش غادي تليق ليا؟ دابا في لا كلاس كليون اوكي اش غادي يدير؟ غيشوف ان هادي دونك بالنسبه ليه il va la représenter par une clé étrangère في لا طابل كوموند. ولكن كيفاش غادي يسميها؟ غادي يسميها كليون. هو كيفاش غيسميها؟ نرجع للكليون، غيرجع هنا وغادي يسميها كليون اندرسكور كليون اي دي. انا ما بغيتوش يسميها هكاك، انا بغيتو يعطيها هاد الاسم. انا بغيتو نقول ليه هادي سي اون كلي اترونجير، ولكن ها لو نون اللي بغيتك تعطي. اذا هنا ملي غنجيو عند كوموند غادي نلقاو عنده فورين كي اوكي. الفورين كي هي هادي كيشوفها السيستم هي هادي، ولكن انا بغيتو يسميها بهاد الاسم.
سينو اش غيمشي يدير له؟ هو غيدير له لو نون ديال لا كلاس اندرسكور كليون اي دي. متفقين. اوكي. وقلنا اون كوموند اش كاين فيها؟ اون كوليكسيون ديال لي ديتاي. اذا غادي نقول لها بوبليك، هاي بوبليك فيرتوال اي كوليكشن. متفقين. هذا الانترفاس كوليكسيون، هذا سي الانترفاس كوليكسيون. دونك فيها اون كوموند فيها دونك دي ديتاي، دونك ان ديتاي، هاي ديتاي. متفقين. ونسميوها سيادنا ديتاي افيك اس. ديتاي لا كوليكسيون دي ديتاي نسميوها ديتاي افيك اس. وهادو هادي سا ريبريزونت لي ديتاي دون كوموند. متفقين. نكونو فاهمين ماشي كلشي لي ديتاي، ولكن ديال واحد لا كوموند. هادي مهمة باش تكون فاهمها. راك دايرين نتوما لو ام درتو الدياغرام دو كلاس، راه درتو لامبليمونطاسيون في لوريونتي اوبجي. مزيان. دونك اون كوموند اش قلنا فيها كيديرها ان كليون وعندها اون كوليكسيون دو لي ديتاي. هادي كنظن تفاكينا معاها. الوغ نرجعو لهادي ارتيكل. الوغ بالنسبة للارتيكل قلنا ارتيكل يقدر يكون كيكون هو كيتواجد ان ارتيكل il peut figurer dans plusieurs détails bien sûr. اذا خصها تكون فيه une collection ديال لي ديتاي. وهاد الديتاي هنا، هاد الديتاي هنا كتعني تو لي ديتاي اللي كيتواجد فيهم هاد الارتيكل. متفقين. انا غندوزو عند ديتاي. ديتاي مالو؟ ديتاي il concerne une commande ou un article. متفقين. اذا غادي نحاولو ناخدو من شي بلاصة، نمشيو عند شي. اوكي. دونك بيبليك فيرتوال قلنا ان ديتاي كيخص شناهو؟ ان ارتيكل. اذا نديرو له ارتيكل. غيكون عندنا ان سول ارتيكل نسميوه نيت ارتيكل. ماشي مشكل، لان كيفهم بان هادي لا كلاس والثانيه راه اوبجي. هي الجيتر والسيتر بالجيت وبالسيت. و ان ديتاي بيان سور اشناهو؟ دونك ان ديتاي il concerne واش قلنا une commande. متفقين ولا متفقين؟ إذا virtual commande. قلنا تاني commande، ها هي commande هو l'objet والجيتر والسيتر. كذلك غادي نجيو عند ارتيكل. هنا الارتيكل غادي نشوفو على اساس راك لي اترونجير، وهنا هاد كوموند غادي تبان على اساس انك لي اترونجير. اذا غادي نقول ليه فورين كي. هاي فورين كي. متفقين. هاي فورين كي. فورين كي اونتر بارونتيز اش خصو يسمي هادي؟ خاصو يسميها ارتيكل اي دي. هاو يسميها ارتيكل اي دي. اي دي هاكا بغيت تسميها. نفس الشيء بالنسبة لهادي ديال الكوموند. دونك هنا il va s'exprimer par واحد لاكلي اترونجير، وهاديك لاكلي اترونجير بغيت انا تكون سميتها كوموند اي دي. نفس السمية اللي عندي في لاكلي بريمير كنعاودها هنا. دونك هنا دي ديتاي فورين كي هاهما. الكوموند تاهي فورين كي غتكسبريم هادي فورين كي.
article في toutes les collections ديالو la commande la commande donc il y a le client اللي دارها celui qui a passé la commande و ensuite عندي les détails ديال بالنسبة لو client alors عندنا هنايا les commandes bien sûr ديال le client متفقين؟ إذا الأمور اللي عندي jusqu'à présent